عاد اجي. ما نحبش نطلع. اطلع اطلع، مش عندك. نحب نهرب. تحب تهرب؟ نهرب كيما السيرة. توا الشباب الشباب، عسلامة، لاباس؟ شو اسمك انت؟ الين، c'est bien، ça va انت؟ عملنا دورة شيخنا، مازلنا باش نعملوا برشا حاجات اخرين راهو في الالعاب الاخرين في الكتكوت. اسمع، قبيلك نحن ندوروا قلت لي عندي سؤال، شنو السؤال؟ ها؟ قلت لي علاش بابا وماما وليدك شنو؟ ها؟ في وسط الشهر واليوم ما همش يضحكوا. تعرفها تقول لك أخذ أبي الشهرية اللي هي 1,200,000، فابتسمت له ابتسامة وتبقى من الشهرية 200 دينار. السؤال: لمن أعطى أبي الشهرية؟ بالنسبة لأبي، بالنسبة لماما أخذت ماما الشهرية وذهبت إلى محل إلى متجر المكياج فخربقتها بالمكياج. في الآخر أنت هزتك الكتكوت تصرف عليك 20,000 كرنيات ووقعها بقيت تصرفك هاي ما تحبهاش غشة وسط الشهر. أنت ليه هكا دافع على حقك؟ تجي شهرية ما كانش لهم هم يبغوا كانش لهم هكا. كنزة خايف انا، انت ليه؟ عجبك الحنش؟ انا نعرفه كان في 33 ديس. انا اسمعني، مش قلت لي عندك سؤال قبل هيك؟ ليه ما خفتش انت؟ صحيح. شنو سؤال؟ شنو سؤالك؟ عيد الحب نتاع الكبار قريب يجي. ها؟ قداش يجي الحب نتاعنا؟ الحب نتاعنا بالضبط، تحبي على الحب نتاعنا. يعني هنا الحب نتاعك هنا، شو يهمك في الحب تاع الكبار؟ خاطر كله كذب. باهي الحب تاع الكبار شبيه؟ تيجي الحب نتاع الكبار كله كله كذب. نحن الصغار ما نكذبوش، باهي، والكبار يكذبوا. بابا يكذب على ماما، صحيح. كان نحن الصغار نكذبوا، باهي. تاني بوس نعاودو نلعبو. هاي ولا نزيد. يا قداش عمرك؟ قول له 16. السلام. قداش عمرك؟ قداش عمرك يا خالد؟ 16. 16. علاش؟